هذا جانا طالب انتقل مدرسة لمدرستنا. فشباب اجى المعلم قال اليوم اجاكم طالب جديد، ان شاء الله راح يكون صديقكم، اللي اريده من عندكم بانه تحترموه وتقدروه وتصادقوه وما حد يحكي وياه. قلت له ان شاء الله استاذ. قال وين المراقب؟ قلت له نعم. قال تعال وقف وانا راح اروح، راح يجي الطالب شوية وتجيكم المعلمة. قلت له ان شاء الله. والله واقف انا شباب واسمع لك طب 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 طب، شنو هذا؟ دخيلك يا ربي، فجار رعيد. لين انفتح الباب وطب لك واحد، باوعت له من رجلي الراس انكسرت رقبتي، شنو هذا؟ راسه دق بالسقف. بعدني ما فاتح حلقي، حط ايده على حلقي قال اسكت. السلام عليكم طلاب. قلنا له عليكم السلام. احنا عبالنا معلم، عبالنا مدير جديد، عبالنا فد شيء. قال انا الطالب الجديد، وين رحلتي؟ وين مكاني؟ هاي الطلاب من قد ما خافوا، هذا السطر الاول مال الرحلات والثاني كلهم عبروا على، صاروا اربعة برحله واحدة. قالوا تفضل. وصدق هو تريلا ما تكفي. قعد، هاي من قعد ثاني رحله، بحيث اذا قعدون وراها طلاب كل شيء ما يشوفون، يعني ظهره عبارة عن سياج مال مدرسه، وراسه ها كبره وكل ذان ها كبره، تقول سمكة. شنو هذا؟ والله انا قلت خلي اثبت موقفي، هذا راح ياخذ مكاني واحتمال راح يخلونه مراقب. فقام يسولف ويضحك، ها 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 ها. قلت له رجاء بدون ضحك، ومن ضحك بدون سبب قلة أدب، ماشي؟ قال شلون ولك؟ قلت له مثل ما سمعت، وهذا اسمك راح اسجله، يجي المعلم اقول استاذ هذا هيك وهيك سوى. قال فنك. والله شباب سجلت اسمه وطب المعلم، قلت له استاذ هذا الطالب الجديد يضحك وصوته عالي وما يحترم ولطمني على حلقي. قال شلون؟ قلت له يعني ضربني. قال له معقولة انت اول يوم لك بالمدرسة المفروض تكون طالب محترم، شلون تسوي هيك؟ قال استاذ انا حبيت اسوي ميانه ويا الطلاب على مود اعرفهم واصدقائي هم ان شاء الله، بس هو هذا ما اعرف ايش بيه. قال له لا لا لا، انت لازم تحترم، لازم تعرف بهذه المدرسة اكو شيء اسمه نظام وقانون. شو قوم. هذا على ما قام شباب خذ له بالربع ساعة. المعلم باوع له هيك، انا واقف يم المعلم قلت له استاذ هذا تريد ضربه راجديات ايش قد توصل لوجهه؟ المعلم قال والله طمني على عيوني، طب خلاني ما اشوف، قاعد يتبرح له. قال افتح ايدك، ضربه صوندتين طب طب، قال له اقعد، لازم تحترم، نريد ضحك، تتعرف، من يدق الجرس بالساحة، خوش؟ والله شباب انا قريب عنه هذا قاعد كان يباوع لي هيك، قال اليوم شو خلصك من عندي بالحله؟ انا.